فخامة السيد الرئيس، نحن معنا المنتخب اللي فرحنا وفرح السوريين كلهم. هاي الأستاذ رغدان، تفضلوا. السلام عليكم، تحياتي سيادة الرئيس. طبعا باسمي وباسم المنتخب إدارة ولاعبين جميعا نهديك الفوز إلك للشعب السوري كلياته، والشباب وعدوا ووفوا، وإن شاء الله القادم أفضل بإذن الله تعالى، وكل مباراة إن شاء الله يهدوك الفوز. والله والنعم منكم، رفعتوا راسنا والله. راسك مرفوع سيادة الرئيس. الله يسلمك. شو هالجول هذا المرتب اللي طبعا الجول جابه الكابتن عمر خريبين معك. السلام عليكم سيادة الرئيس، كيف الحال؟ الله يسعدك. شلونك؟ ان شاء الله بخير. الحمد لله بخير، طمني عنك. شو هالجول الحلو هذا؟ ايه بفضل الله بفضل الله، والشباب ما قصروا اليوم. يعني فرحتوا السوريين كلهم، يعني السوريين بتعرف كل يوم هلا ما شاء الله افراحهم كثيرة. اكيد. فمحتاجين كثير من النشاطات حتى يعوضوا عن الخسارات اللي خسروها بال 14 سنة الماضية. الحمد لله. فكل خطوة بتعملوها بتفرحوا قلوب السوريين فيها، كل ما بيكون ان شاء الله لكم هيك يعني قدم وسهم كبير في اسعاد السوريين. ان شاء الله. اكيد اكيد سيادة الرئيس، للامانة هذا هدفنا. بنعرف انه عشنا ظروف كثير صعبة والناس كلها بحاجة للفرحه، وان شاء الله تكون هي البداية. سيادة الرئيس، انت بتعرف كره القدم هي يعني كثير مهمة بالشعوب يعني، وتعرف انت هي عنصر كثير اساسي، فاللاعبين يعني للامانة والكادر محتاجين دعم على فترة طويلة لحتى نقدر دائما نوصل لفترة كثير منيحة ونقدر نسعد الجماهير، وان شاء الله نحن بنكون عند حسن ظنكم وما بنقصر ان شاء الله. ان شاء الله. انتم بس شدوا لي حيلكم وراح ان شاء الله اوصلكم ان شاء الله ان شاء الله. الشباب رجال ان شاء الله باذن الله. شوي بس شوية صبر، هلا راح ارجع اعمل لكم البنى التحتية تبع الملاعب والفنادق الرياضية والاشياء هي. اكيد. ان شاء الله متبنية انا إن شاء الله، إن شاء الله. كذا دولة ايضا الله راح يساهموا بالاستثمار بهذا القطاع بشكل جيد. ان شاء الله. وانتم ان شاء الله ما بيخاف عليكم، بس بدنا اسم قوي يرجع اكيد لسوريا. اكيد ان شاء الله باذن الله ان شاء الله سيادة الرئيس. يلا شباب. ارفع راسك فوق انت سوري حر، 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 ارفع راسك فوق انت سوري حر. والله والنعم منكم. الله يسعدك. الله يسعدك. الله يبارك فيك سيادة الرئيس. الله يبارك. الله انا يسعدك. كمان بحب اشكر المدرب. مدرب وين المدرب؟ مدرب اسباني. شباب.